سلام كاطو فشوش، واش راكي؟ Ça va الحمد لله، وانتيا؟ شرفتينا. الشرف ليا. قولي لي واش حديري اليوم؟ حندير طاجين قاضي وجماعته. قاضي وجماعته، وراح ندير الحلوى، حلوى c'est bien مقروط اللوز تاع كريس تاج العروسه. الله الله، alors سلمك. شوفوا. تعيشي. ومن بعد نوري لكم كامل كي يخلصوا les plats ويكونوا واجدين. شفتوا ضيفتنا لنهار اليوم اللي هي كاطو فشوش، شاف سامية، اللي دارت لنا القاضي وجماعته بالبيض وال fromage à la fin، ودارت لنا les couronnes aux amandes، مقروط اللوز بصح يجي مدور. المقروط دارت له الديكور غير بالورد بعد ما تقباتو في الوسط. les plats بعد ما طابو، شوفوا كيفاش راهم يشهوا، ما شاء الله، خفيفة وظريفه وقعدتوا فشوش وكل حاجة فيها مفشه. نحبها بالبزاف، انسانه رائعه، نتمنى لك كل خير.